اول حاجه هي دايره المارش، جبنا من العربيه هنختبر عليها، نعمل الاختبارات بتاعت المارش. المارش الاول حاجه كده متوصل ارضي بجسم العربيه، فاحنا هنوصلنا له السالب بتاع البطاريه. تاني حاجه عندنا هنا الاوتوماتيك، وعندنا ايه اللي هو الموتور الدي سي. الاوتوماتيك عندنا في طرفين، طرف اللي هو الكهرباء عمومي راح للبطاريه، تمام، وده طرف اسمه اللمبه. ده بيشتغل، عايز تختبر الموتور شغال ولا لا، بتديله انت كهرباء. دلوقتي هو طلع شغال، طلع واشتغل ملف كده ايه المارش شغال. طب انا لو عايز اختبر الاوتوماتيك لوحده، اشيل اللي هو الكابل، تمام، واديله الرابط. دلوقتي هو طلع وما رجعش. طالما طلع وما رجعش، هنا في جوه ملفين، ملف دفع وملف تثبيت، تمام. ملف الدفع ده اللي هو بيطلع الترسل بالدكسل بره، والتثبيت ده مكون المجال المغناطيسي اللي هو يثبته. طب ماشي، لو واحد دلوقتي يقول لي ده هو دفع ورجع مره واحده على طول، يبقى ايه مشكله في الملف الثاني، يبقى تغير ايه الاوتوماتيك، تمام. فاحنا عايز، طب دلوقتي هنوصل تاني. دلوقتي احنا لو وصلنا كده وطلع وما لفش، ده هيبقى عيب، هيبقى عندي مشكلتين، لا اما عيب بسكوته، لا اما عيب ايه شربونات. فاحنا عايزين نعرف بسكوته ولا شربونات. فاحنا دلوقتي ايه هنلغي اصلا حوار اللي هو البسكوته ده، فاحنا هنوصل ده كوبري مباشر كده، هنلغي الايه اللي هو اللي بيرجع يوصل النقطتين ببعض، فهنعمل لها كوبري، تمام. فكده ايه اشتغل. طالما دي اشتغل فكده الاوتوماتيك بتاعها تمام. لو طلع الاوتوماتيك طلع وما اشتغلش، يبقى ده عيب شربونه، غير المارش.